نشوف وادي دم، عم نشوف من اخره تقريبا. رح نقدر نشوف اليوم كم بحيرة هيك صغار، وبكره رح نعمل hiking. بلشنا هلا نحضر لحتى نعمل ال camping تبعنا هون. حضرنا الموقدة لنولعها، هلا حننزل الحطبات ونعمل مشاوي، وهلا بدنا نركب ال tent. نحن ركبنا ال tent تبعيتنا، صارت جاهزة وحطينا المطليات جوا، وهلا بعد شوي رح نبلش بسهرة النار. I'm so happy، ده صار لي مش عاملة camping. صار اللي عم نعمله هلا عم نفتش على حطب بعد زيادة كرمال نقدر نولع النار. نحضرها تورشات ما هيك منى؟ Yes. وبجهزنا هلا الطاولة لل dinner، هلا بنفرجيكم اياها، وناطرينهم انه راحوا ليفتشوا على حطب بما انه نحن هون ما لقينا. بدي فرجيكم قد ايه جابوا لنا حطب. Wow.